بالدنيا. هذا البرنامج مركز الدكتور بندوار عدنان محمد، الأخصائي في جراحة الوجه والفم والفكين. المركز مختص بالتجميل وزراعة الأسنان. مركز بندوار محمد يقدم كافة الخدمات السنية: تجميل الأسنان، معالجة الأسنان بأحدث الأجهزة والأنظمة، معالجة أسنان الأطفال ضمن المركز تحت التخدير العام، عمليات الزرع بأحدث الأجهزة والتقنيات، عمليات جراحة الوجه والفم والفكين الحديثة، تبييض الأسنان بالمواد المستوردة والتقنيات الحديثة، أيضا تجميل الأسنان بطرق حديثة وسهلة. ولا ننسى ابتسامة هوليود الشهيرة. مركز الدكتور بندوار عدنان محمد، قامشلو بجانب مشفى الرحمة. للحجز والاستعلام هاتف 433 226. مساء الخير لكل اللي عم يسمعونا عبر التردد 103.5، أيضا للي عم يشاهدونا على صفحتي الإذاعة راديو بوير وبوير عربي. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. معكم أنا عماد خلف من وراء الميكروفون، وضيفي بالاستوديو الدكتور آلان بنجين سليمان، دراسات عليا في أمراض جهاز الهضمي، أمراض الكبد والبنكرياس والطرق الصفراوية. اسمحوا لي أرحب بضيفنا لحتى نبدأ لقائنا. مساء الخير دكتور. أهلا وسهلا أستاذ. مستمعينا، مثل ما ذكرنا ضيفنا اختصاصي بأمراض جهاز الهضمي. إذا حابين تنضموا لنا تأغنوا لقائنا، أي سؤال بيخطر على بالكم من ناحية الهضمية أكيد رح نكون مسرورين، وبانضمامكم لنا رح تأغنوا لقائنا. حابب أشكر زملائي زميلاتي بالكنترول شيرين وأميرة من وراء الكواليس طبعا لحتى نبدأ لقائنا. مثل ما ذكرنا فيكم تتواصلوا معنا بالاتصال بالرقم الأرضي 429 101 أو عبر رسالة عبر الواتساب 093 82 80 81 4 على صفحتي الإذاعة، وعبر كومنت فيكم تكتب أي سؤال بيخطر على بالكم. أكيد رح نكون من مسرورين بانضمامكم لنا. لنبدأ لقائنا اليوم. موضوعنا اليوم رح يكون هيك شوي حديث. دائما التطور بجميع المجالات على قدم وساق، وطبعا بالطب وخصوصا بمجال الأمراض الهضمية بآخر تطورات. خلينا نقول إذا هي بمنطقتنا وليس على مستوى العالم. بالمنطقة رح نحكي اليوم عن تناظير الجهاز الهضمي. يا ترى شو المجالات اللي فينا نستخدم المنظار للكشف أو للتشخيص. دكتور آلان طبعا رح يوضح لنا، لكن بالبداية دكتور كتوضيح ومدخل للقائنا، شو بنعني تنظير الجهاز الهضمي أو المنظار مثلا يعني؟ لا، هو بكل بساطة عبارة عن كاميرا بتفوت لجوا. تمام. بتفوت لجوا من الدم أو من الشرج. يعني أنت بتصور المعدة أو الكولون أو الأمعاء الدقيقة أو الطرق الصفراوية من جوا. يعني نعم. غير عن الإيكو اللي بتصوره من برا يعني من برا. نعم. الجسم. هون من جوا أنت عم تشوف تشوف قدامك، تشوف كل شيء من جوا. مشان هيك بيعطينا بالعين بيعطينا صورة أدق عن باقي الأجهزة. يعني الاستقصاء للأعضاء المجوفة بالجسم. نعم. هو عن طريق التنظير. أنت اللي تشوفها من جوا، لأنه من برا أو مثلا فلنفترض الطبقي أو الإيكو ما بيعطينا صورة عنها. يا أمواج فوق صوتية مدري تسموها، أو الطبقي كذا أو الطبقي التصوير الأشعة ما عم يعطينا الأعضاء المجوفة، لأنه هي عبارة عن الهواء ضمن بيمنع الرؤية فيها. تماما. فأنت لازم تشوفها من جوا كأنك عم تشوف أي جسم. ممكن الصورة هون أكيد واضح الجهاز هون، فبالفيديو أنت عم تشوف كل شيء من جوا. أي شيء عندك، أي حالة غريبة بالجسم، أي احمرار، أي التهاب، أي بوليب، ورم، نزف دم، أي شيء كان موجود أنت بتقيمه، أنت بتشوفه بالرؤية المباشرة. فهون هذا هو التنظير. تمام. هذا هو التنظير اللي عم نشتغله. تمام.
دكتور آلان ذكرته موضوع تنظير انه السفلي والعلوي، اذا فينا نعددهم يا ترى في لهم انواع، مثلا تنظير الهضمي العلوي، تنظير الهضمي السفلي، تنظير الطرق الصفراويه بالطريق الراجع والاي ار سي بي، وفي عندنا الايكو التنظيري. أيوة. عندنا هالاربع تناظير. هلا التنظير الهضمي العلوي هو عباره عن انبوب بيفوت عن طريق التم، بيوصل بيشوف، انت عم تشوف بالتم بتشوف المسار المرئيه العلويه، بعدين بتنزل على المري، المعدة، بداية الأمعاء الدقيقة. أيوة. الجزء يعني القطعة الأولى والثانية، أحيانا الثالثة من العفج أنت عم تشوفها، عم تقيمها، عم تشوفها بالعين، يعني كفيديويا عم تشوفها تماما. وعم تقيم إذا لازم شيء، إذا في بدها شيء، بدك تعمل شيء، سواء كان تشخيصي أو علاجي. تماما. دكتور الاستطباب، طبعا الصورة اللي عم زملائنا مشكورين بالبث المباشر حطوا لنا صورة الجهاز اللي حكيت عنه، المنظار او الجسم اللي عم يفوت على لجسم الانسان. طبعا دكتور الاستطبابات، يعني مشان نشرح للمستمعين انه شو الدواعي لاجراء العمل هذا. هلا اول شيء بس حابب الناس تعرف انه التنظير مانو ما عاد عبارة مثل الأول العالم تتعذب فيه وتتعب فيه وتستفرغ وتخاف منه. أيوة. هو صاير مثل السماعة، أنت لتطمن على حالك، تطور العلم بيخليك تطمن على حالك. أنت عندك وجع معدة بعد فترة ما ارتاح، من المفروض تعمل تنظير، تطمن على حالك، يعني تتأكد من أنه ما في شيء، خاصة إذا دكتور نصحك فيه. يعني شك بشيء مثلا، توجه بشيء، فأنت من المفروض ما عاد تخاف منه، إنه هو إجراء تشخيصي كمبدئيا إجراء تشخيصي، وما في داعي لهالخوف وهالرهبة منه. تماما. يعني هذا واحد. استطباباته مثل ما حكيت أنت. هلا أول استطباب له نحكي عن التنظير الهضمي العلوي. نعم. أو تنظير المعدة مثل ما بيسموه بالعامية. الألم البطني، الألم البطني أو الألم الشرسوفي، الألم اللي بيكون بالمعدة، بالمعدة بالشرسوف، يعني بالمنطقة المعدة أو خلف القص، الواحد بيستقصي عنه. هذا استطباب له. النزف الواحد يعني بيستقصي عنه إذا في أو بيتداخل فيه كشيء علاجي. يعني القرحات، البحث عن قرحات، البحث عن فقر الدم. نعم. بدك تشوف لكن أسواء الامتصاص. أنت المريض لما بتشخص له سوء الامتصاص الداء الزلاقي، أنت بدك تنظير معدة لتأكد من الموضوع. حتى إذا كان صغير يعني. طبعا هو لكل الأعمار. يعني هو لكل الأعمار. بلش الواحد فيه يعمل له من عمر شهور لا يعمر كان بقى يموت الإنسان. أنت كل هدول الواحد بيستقصي عنهم تنظير المعدة. طبعا مع العلم انه تنظير المعدة في خوف من العالم كمان من كلمة الخزعة. بس حاب اوضح شغله. الخزعه هي عباره عن عينه الواحد بياخذها مثل عينه التراب الواحد بياخذها، الواحد فيه يسميها خزعه. يعني مجرد نتفه جلد او نتفه، بس من جوا انت عم تاخذها بتسميها خزعه. بس هي حتى المنطقه ما كانت ورميه او المناطق اللي فيها التهاب انت بتاخذ منها خزعات. نعم. لتتاكد شو نوع الالتهاب الموجود وشو سببه. هل يا ترى جرثومي، هل يا ترى مناعي، هل يا ترى كيماوي. فانت هي الشغلات بس حابين بس نوضح للعالم انه ما في داعي للخوف مثل الاول. هذا واحد. ثاني شغله الخزعه، بس حابين العالم تفهم الخزعه من الاورام حتى من السرطانات ما بتخلي المرض ينتشر. هذا هي يعني مفهوم خاطئ. اكبر مغالطه العالم تماما خايفه منها وعم تحكي فيها، وهو ما انه هيك يعني. بس حبيت اوضح لنا النقاط. يعني الاستطبابات حكينا عنها اكيد. قلنا شو هي. طبعا هاي الاستطبابات التشخيصية إذا الواحد حكى عنها. الاستطبابات العلاجية، أنت إذا فتت مثلا شفت نزف، شفت قرحة عم تنزف، أو فيك تسيطر على النزف بعض الطرق. يعني كل مركز أو كل طبيب عنده الإجراءات اللي بيفضلها أو الأدوات المتوفرة عنده. على حسب الأدوات بيتصرف، وعلى حسب نوع النزف أو نوع الشغل اللي عم يشوفه جوا سلام بده يتصرف فيها. يعني التنظير هو عبارة عن إجراء تشخيصي بيتحول لعلاجي عند اللزوم. تماما. طيب العلاجي اثناء مثلا يعني هلا في اجراءات ممكن مثلا
تفوت لجوا بالمنظار، لقيت في فرضا نزف، مثلا نقطة نزف بالمعدة، فيكم تتداخلوا فورا انه مثلا تعملوا كوتري او توقفوا النزف بنفس الجهاز دكتور؟ في اجراءات. هلا انت عندك الجهاز عم تشوف تماما، وعم هو تتحكم هذا فيه عنا. في شيء اسمه اكسسوارات للمناظير. تماما. فانت هي عبارة عن مثلا ممكن كليبسات او ممكن تخسير حلو. تخسير بالجولد برو او الحراري البرو بالحراري، او حتى الربطات الدوالي مثل هي الربطات انت عم تربط، شايف شريان غير الدوالي يعني تماما. بنفس ربطات الدوالي ممكن تربط المنطقة الناسفة يعني. تماما. وفيك تستعمل، ومثل ما قلت لك حسب كل دكتور وخياراته. تماما. خياراته المتوفرة عنده المتوفرة بالمنطقة، او ممكن احيانا في شغلات ممكن نصبر عليها. فلنفترض شفنا بوليب ما عم ينزف هلا وبدنا نشيله، ممكن والمريض عم ياخذ مميعات، انت اذا استأصلته بنفس اللحظة فبده ينزف المريض وبتكون بمشكلة، بتصير بمشكلة اضرب. فبدك تنطر توقف له المميعات، بدها دراسة هذا الموضوع، هي بدك شيء اسبوع مثلا تهيئ المريض، تمام، تأهيل المريض. دكتور هلا نساتنا نحن بمحور موضوع النسف الهضمي العلوي او بالعامية نصف تنظير المعدة. دائما مثل ما ذكرت موضوع أخذ الخزعة. طيب هل العمليات هاي بتنجرى بدون تخدير، مع تخدير؟ يعني لو توضح لنا هالموضوع هذا. هلا بس التناظير من المفروض تنعمل بمشافي أو بمراكز مخصصة. نعم. يعني يكون عندك أكسجين، يكون عندك أجهزة تهوية. أيوة. مشان إن صار شيء مع المريض، إن صار أي شيء مع المريض يكون في عندك شيء يحميك يعني. صح. في عندك عدة كاملة موجودة. نعم. هذا واحد. تاني شيء كلياتهم كل الإجراءات التنظيرية شيء يعني اللي عم تنجرب كل العالم للأسف، بس عنا لساتنا قديمين بدائية. نعم. عم نحاول نحسن هالقصة وعم نعملها هلا نحن عم نشتغل. أنا لما عم اشتغل هلا عم أعمله مع التخدير كامل يعني. أيوة. التخدير المريض بينام ما بيحس على شيء، تركين بدون جهاز تنفس اصطناعي. نعم. بس إن اضطر الأمر بلحظة من اللحظات أن تصاب تنفس مريض، أن صار أي اختلاط معه، نقدر نحوله على الجهاز التنفس الاصطناعي. بس بشكل العام المريض بينام ما بيحس على شيء، بيفوت بس بينحط له قسطرة، هو بيحس بجكة القسطرة فقط وخالصين. بعدها المخدر بيخدره بينيمه، بنخلص التنظير وبعدها بنصحصحه وبنطلعه على غرفته ما أحلاه، ولا بيتذكر شيء ولا بيتذكر شو معه. حلو كتير. بنبعت معه السي دي وخليه بعدين يتفرج على معدته شلون ما بده. إذا هو دكتور هالعمليات هاي بتنجرى مثلا بالسيستم هذا بهالطريقة هاي، مو بالطرق الكلاسيكية اللي كان المريض عم يعاني انه هو صاحي واعي يتهوع ويتقيأ. تماما. فهذا كان احد الاسباب اللي كان دائما المريض ينفر من اجراء هذا. المريض بينفر منه والطبيب ما بيعرف عم يشخص. صح، لانه ما راح يكون متعاون معه. تماما. وناهيك عن العمر، ومريض عن مريض عم يختلف يعني. تماما. بس انت لما عم تتهوع وعم تتقيأ، المعدة عم تضرب بالمنظار، المعدة بيتغير شكلها. مثلا بيشوف فتق وما بيكون في فتق. تماما. يعني كذا شغله. الموجودات ما راح تكون على ما هي دقيقة، مثل لما يكون المريض نايم مرتخي وما بيحس بشيء يعني. تماما. ايضا موضوع الخزعة هاي كان اكيد احد الاسئلة اللي كنا راح نسألها، والدكتور شرحها يعني بشكل مفصل وجميل جدا دائما وعبر منبر بوير وبرنامجنا الطبي التوعوي. هو أيضا موضوع الخزعة هو إجراء بسيط جدا ذكره الدكتور، ما رح نعقب عليه، ورح أكيد نعيد هالموضوع هالمحور هذا بآخر اللقاء على موضوع يعني محور النصائح والتوصيات. دكتور تنظير الهضمي العلوي، تنظير المعدة، هون لأي حد بتوصلوا يعني تنظير المعدة؟ تنظير أو جهاز المنظار العلوي يعني تنظير العلوي لوين بتوصلوا آخر عضو الجهاز الهضمي؟ هلا أنت حسب المنظار. مثلا مناظير الأطفال إذا استعملتوا مناظير الكبار عند الأطفال بتوصل بتبعد شوي لتفوت لجوا لمعاد دقيقة لمسافة منيحة. بس بالشكل العام أنت عم تفوت للقطعة الثانية من العفج. تماما. يعني أنت عندك القطعة الأولى من الأمعاء الدقيقة بنسميها العفج. نعم. فأنت عم تفوت بالجزء الثاني
من القطعة الأولى من الأمعاء الدقيقة. تمام. يعني هو العفج مقسم لأربع أقسام، فأنت نعم. بتوصل للجزء الثاني تقريبا من الأمعاء جميل. الدقيقة. جميل. حابب أشكر جميع اللي عم يشاهدونا عبر البث المباشر، سلاماتنا لكم طبعا وشكرا لكم للي عم يتابعونا. إذا حابين تنضموا لأن أي سؤال بيخص مجال الهضمية فيكم تبعتوا أي سؤال على البث المباشر. أيضا ما بتترددوا تشيلوا السماعة وتتصلوا معنا بالاتصال بالرقم الأرضي 429 101. ضيفنا الدكتور آلان بنجين سليمان، اختصاصي ودراسات عليا في أمراض الجهاز الهضمي، أمراض الكبد والبنكرياس والطرق الصفراوية. عم نحكي اليوم عن مستجدات في عالم الأمراض الهضمية. دكتور، هيك خلينا ننتقل لموضوع الجهاز التنظير الهضمي السفلي أو تنظير الكولون بالعامية يقولوا له. لمين بيعمل شو استطبابها؟ يعني خلينا نشرح موضوع الاستطباب للمستمعين، شو دواعي هالإجراء هذا؟ هلا التنظير الهضمي السفلي او تنظير الكولون بينعمل بتواتر اقل من التنظير الهضمي العلوي. نعم. التنظير الهضمي العلوي هو الاشياء، تنظير المعده هو الاشياء، استطبابات واشياء. بس التنظير الهضمي السفلي له استطبابات منيحه. كل الم بطني غير مفسر عنا ممكن نعمل تنظير هضمي سفلي له مشان نتحرى عن سبب الألم و لتنفي أي سبب بالأمعاء بالكولونات عفوا. لتنفي أي سبب بالكولونات فأنت بتعمل تنظير هضمي سفلي. النزف السفلي، نزف البواسير، الشقوق الشرجية ممكن الواحد يعمل له تنظير هضمي سفلي. المراقبة يفضل لكل واحد عمره 50 سنة. أيوة. بعد 50 ينعمل له مرة تنظير كولونات مشان الاستقصاء عن السرطان. حلو. سرطان الكولون والمستقيم. أول مرة طبيب يعني بيعطينا هالملاحظة هاي، وجدا حابين أكيد راح تعيدها هاي بآخر اللقاء. يعني ها حقيقة هاي أول مرة بنسمع فيها. البوليبات، إذا شفنا البوليبات هي عبارة عن مثل شو بدي شبهها تعاليل صغيرة، جسم بارز يعني. تمام. جسم بارز أو مثل شقفة لحمة بارزة. تماما. حبة. هاي البوليبات في قسم منها بيتسرطن. في قسم منها بيتسرطن. فأنت بتستقصي عن البوليبات مشان إن شفتها بتشيلها قبل التسرطن. تمام. يعني أنت إن شلتها حتى لو فيها خلايا سرطانية هي بمرحلة باكرة، شلتها خلصت المريض من سرطان بعد 2 سنين. حلو كتير. تمام. فهي يعني انت عم تعمل مراقبه. قلت لك بعد 50 سنه الواحد بيعمل مراقبه للكشف عن البوليبات، للكشف عن الاورام السرطانيه. في مين بيعملون واحد عند 40 سنه بيبلش يعمل لهم اياها. كل 10 سنين مره عم نعمل لهم تنظير كولون، لانه عندهم قصه عائليه لسرطان الكولون. فهدول بدهم مراقبه اكثر من الاشخاص العاديين. فقر الدم من الاسباب اللي كتير مهمه اللي بنعمل فيها تنظير معده وتنظير الكولون. الغير مفسر مثلا هو فقر الدم عند اي مريض ذكر او فقر الدم ناقص، صباغ ناقص. فقر الدم بيعوز الحديد يعني. فأنت بدك تستقصي عن سبب فقد الحديد واللي هو بالدم يعني. فأنت بدك تعمل تنظير هضمي علوي، تنظير هضمي سفلي، ونضطر الأمر تنظير أمعاء دقيقة. أيوة. تنظير أمعاء دقيقة كمان للأسف هو نوع خاص من المناظير الواحد بيستعمله. بيستقصي الأمعاء الدقيقة فيه. والأمعاء الدقيقة طويلة كتير، فأنت بدك أجهزة خاصة له. وللأسف سوريا يمكن متوفر 3-4 مراكز يمكن موجودة بكل سوريا يعني. فهي بدنا فقر الدم بيعوز الحديد يعني من استطبابات تنظير هضمي العلوي والسفلي كمان. المراقبة، النزف، النزوفات يعني هي بشكل عام الأسباب. طبعا تحري الإسهال المزمن بدك تنظير هضمي علوي وبدك تنظير هضمي سفلي. يعني الإسهالات المزمنة بدك تشوف شو سببها، أو إذا بتشك في أمراض الأمعاء الالتهابية يعني. تماما. إذا في أمور معينة بتوجهكم لإجراء، أو يعني بينطلب منكم لحتى تعملوا هالإجراء هذا، هن أقل يعني أقل تواتر من تنظير. تماما. والأعمار أكيد راح تكون أقل يعني. الأعمار الصغيرة على عكس التنظير الهضمي العلوي هن أقل يعني، أو يعني أعمار أكبر من بشكل عام تنظير الكولونات بيكون لأعمار أكبر من
تنظير المعدة. تماما. بس بنشوفه كمان عند وارد يعني عند صغار، اطفال صغار بالعمر، يعني من عمر السنتين وثلاثه ممكن يعني اكيد ممكن هاي اكيد مرضى الاسهال مثلا، مرضى في امراض التهاب الكولونات المجهري مثلا، او هي شغلات، هي امراض ما بتتشخص الا بخزعات من الكولونات. صح. تماما. يعني دكتور، هيك مرضى مثلا بيجون متوجهين من طبيب آخر، مثلا فرضا إذا كان طفل عنده قصة مرضية، قصة إمساك أو إسهال مزمن لسنوات أو لشهور، يعني بيتوجهوا لعندكم، ولا يعني كيف آلية الكشف عندكم، يعني التوجه، يعني المريض بيجي موجه لعندكم، او الشكوى بتكون مثلا، يعني يا ريت هيك توضح يعني لنا حسب المحور هذا. انت قصدك عن الاطفال ولا؟ تماما، على الاطفال من المفروض طبيب الاطفال يحوله نعم. لطبيب الهضميه، يكتب له تحويلته، يكون اذا في عنده شك ب داء زلاقي مثلا، سوء امتصاص، او داء كرون، داء التهاب كولون قرحي. نعم. يعني هو بشو شاكك، وهو شو بده، صح. شو بده، ومن المفروض ترجعوا لعند طبيب. وانا كطبيب هضميه مثلا، انا الطبيب هضميه للبالغين. انا ممكن اعمل تنظير لاطفال يعني. نعم. بس بدي طبيب الاطفال من المفروض يتابعه. صح. طبيب الاطفال انا بشخص له مرضه، طبيب تماما، الاطفال المتابعة بتضل عند طبيب الأطفال. طيب دكتور، ننتقل لموضوع تنظيم الطرق الصفراوية ERCP. يا ترى شو هالإجراء هذا؟ عبر أي جهاز بينعمل؟ كمان نفس الجهاز اللي موجود عندنا؟ نحن الصورة الموجودة عندنا عم نشوف الشاشة، الكيبورد، نعم. المعالج، المنبع الضوئي للمناظير، بعدها بنشوف الطابعة والتحت آخر شيء هن ملحقات. للجهاز. وضمن القبضة هاي السوداء هي عبارة عن المنظار، وصلة المنظار ليوصل له الضوء، وهو نعم. يصور المنظار جوا. نعم. وعم تطلع لنا الصورة أكيد على الشاشة كمان، على الشاشة. فهذا هو المنظار بالشكل العام. كل إجراء من هالإجراءات في له منظار محدد. القبضة السوداء هي اللي عم تختلف من كل وحدة منهم. نعم. ولأنه كل واحد منهم له أطوال معينة. نعم. مثلا منظار الكولون أقطار معينة، طول التيوب، طول الأنبوب تبعه حوالي 170 سنتي. نعم. منظار المعدة شيء 100 تقريبا، 110 يعني. نعم. أقل. منظار الأمعاء الدقيقة أكثر، وسط بين الاثنين، وهكذا. ومنظار القصبات ممكن الواحد يضيف له، منظار الجهاز البولي، حسب كل واحد شو بيشتغل. فأنت هالأجهزة شلون بدك تفوت لها، أو شلون بدك توصل لها للطريق اللي بدك إياه. تنظير الطرق الصفراوية خلينا نحكي عنه بما أنه جاء ذكره. أنت بتوصل للقطعة الثانية من الأمعاء، للقطعة الأولى، عفوا القطعة الثانية من الجزء الأول من الأمعاء الدقيقة. نعم. القطعة الثانية من العفج بنسميها. في هناك منطقة اسمها مسرة أودي. أيوة. تمام. أو مجال فاطر. هناك بتلتقى القناة البنكرياسية والقناة الجامعة مع بعض، بيلتقوا مع بعض، اللي هي قنوات اللي بيصب فيها القناة المرارية وقنوات الكبدية. نعم. تمام. بيصبوا بيلتقوا هناك. تنظير الطرق الصفراوية انت عم تنظر، عم تفوت ضمن هالقناة. أيوة. القناة الصفراوية او القناة البنكرياسية حسب الاستطباب اللي انت رايح تعمله للERCP. طبعا انت ما بتفوت بالمنظار ضمنها، انت بتوصل المنظار قدام المنطقة اللي بيخرجوا منها على الأمعاء. نعم. يعني على باب الفوهة، مسرة أودي أو مجال فاتر. ومن هناك بتفوت الأدوات اللي عم تستعملها جوا. طبعا هي عبارة عن أدوات ما نستهين فيها. هي عبارة مثل القسطرة، انت بتشوف. تماما. القسطرة هي عبارة عن إبرة عم تستعملها، وسلك دليل، وموسعات، وشبكات. تماما. فالتنظير الطرق الصفراوية كمان نفس الحالة. انت في عندك خازع. أيوة. إبرة، سكين، احيانا السلك الدليل عم نستعمله. أيوة. لنفوت لجوا. في موسعات، في بوالين، في سلات حصيات، سلات سحب. أيوة. يعني سلات تفتيت ولا سلات السحب كلها بتتركب وبتفوت بنفوت جوا المنظار. الاكسسوار جوا المنظار، وعم نشوف قدامنا شلون بدنا نفوت. اجراء ما سهل، اجراء صعب، بده تمرين كتير، وبده فترة يعني للواحد يتعلم
عليه، يعني انه هو بعد الاختصاص الواحد بيضل فتره بيتعلم. تمام. بيتعلم لشو بينعمل هالاجراء هذا؟ يعني نحن عاميه انه بنعرف تنظير الطرق الصفراويه هي اذا كان في انسداد بطرق بقناه الجامعه حصيه، يعني هيك متعارف عنا. في شيء ثاني هيك حابب توسع هالمعلومه دكتور؟ هلا قبل هلا كان يستخدم لاغراض تشخيصيه واغراض علاجيه. هلا بس للتشخيص يعني للاغراض العلاجيه عم يستعمل. نعم. مثل ما قلت انت، انسداد القناه الجامعه سواء كانت بحصيات او نعم. باورام او بتليف. نعم. هذا السبب الاسباب، او نتيجه التهاب مثلا، ممكن نستعمل نتيجه التهاب يكون فيها، او بالمرارة او بالكبد دكتور. لا مو بالمرارة. انت ما بتفوت على المرارة. تمام. المرارة هي القناة بتصب القناة الجامعة. نعم. فانت من الصعوبة كتير انك تفوت على القناة المرارية. ان حالفك الحظ وفتت. أيوة. يعني وفتت فيها ما فيك تتدخل فيها بالاجراءات العلاجية. المرارة فينا نستأصلها غالبا جراحة بيتدخلوا فيها او تنظيرية كمان. هي جراحة إن كانت إن كانت كلاسيكية أو تنظيرية. بتفوت على القناة الجامعة، القناة الكبدية، أي شيء بيكون فيها ممكن تستعمل فيها، أو حتى الديدان كمان تكون سبب من أسباب الانسداد. أيوة. هذا واحد. ثاني شغلة غير أورام القناة الطرق الصفراوية والكبد اللي بتسدها، أو أورام البنكرياس هي سبب من أسباب إجراء الARCP. أيوة. إنه هي بتسد القناة الجامعة عن طريق الضغط الخارجي. تمام. العضوين المجاورين لبعض يعني. راس البنكرياس بيكون في اورام بتسده. فانت بتفوت لجوا لتفتح القناه الجامعه ليقدر المريض يروح عنده اللون الاصفر اليرقاني اللي عنده، ليتحسن ما يصير يروح الالتهاب الموجود عنده، لانه غالبا بيعمل الالتهاب يعني لتريح المريض. يعني هو اجراء خلينا نحكي انه اورام البنكرياس هو اجراء تلطيفي اكثر من ما انه اجراء علاجي بشكل كامل، بينما الحصيات بيكون اجراء علاجي كامل بتعمله وبتخلص منه. من الاسباب الشائعه كمان او الاستطبابات الشائعه التهاب البنكرياس المزمن. لما يكون في حصيات بالبنكرياس انت فيك تطلعها، ان قدرت توصل له فيك تطلعها. يعني التهاب البنكرياس المزمن من اللي فينا نساعد فيها. الاختلاطات بعد الأعمال الجراحية أيضا، إن كانت قطع، إن كانت يعني بالغلط انضربت القناة الجامعة، تأذت تزيد قناة جامعة، انفتح ناسور، انفتح شي شغلة. أيوة ممكن نفوت ونحاول نحل المشكلة، أو على الأقل نشخص المشكلة شو هي، مشان لما الجراح تاني مرة يفوت على العمل الجراحي يكون يعرف شو بده يشتغل. شو كمان يعني انت هو مثل ما قلت لك هي استطبابات تلطيفية، شغلات تلطيفية بتكون احيانا الاورام السادة هي، واحيانا بيصير الARCP بمساعدة مع جهاز هو الايكو التنظيري. ايوه. الايكو التنظيري بيساعدنا، بيخلينا بنشوف الأعضاء البنكرياس والطرق الصفراوية من جوا، ما من برا الجسم، من جوا الجسم، من الأمعاء الدقيقة بنشوفها. فأحيانا بتساعدنا بموضوع الكيسات البنكرياسية أو الكيسات الموجودة هونيك لمفرغة، أو بالحالات اللي ما فينا بالARCP لحاله نفوت على قناة الجامعة، فالARCP بيساعدنا كمان. بشكل عام هي إذا دكتور فهمنا أنه تنظير الطرق الصفراوية عبر الجهاز الARCP هو ليس فقط تشخيصي، أيضا بيكون علاجي، في سواء كان هو ما عاد في شيء ARCP تشخيصي بشكل تماما. هو الARCP علاجي، لأنه هو إجراء. بس بدي أوضح نقطة مهمة. تفضل. ما حدا يستسهل الإجراء، انه اجراء ما له اختلاط، اجراء له اختلاطات مهمه. قبل هلا كانت الاختلاطات المهمه يعني الاشع هو كان النزف او الانسقاب فيه. نعم. هلا الاختلاط الاشع هو التهاب البنكرياس نتيجه تحسن مهارات المنظر، يعني الطبيب يعني. فبشكل عام الاختلاط الاشع هو التهاب البنكرياس، انت ما فيك تحذر له حتى ان كان الطبيب ماهر او ان كانت الادوات كلها شو ما كان. يعني الاختلاط باحسن المراكز العالميه، ان كان بامريكا، ان كان باليابان، ان كان ببريطانيا، يعني من 7
ل10% تقريبا اختلاطات الERCP. فمشان هيك ما عاد حدا يستعمله كإجراء تشخيصي تماما. إذن هو إجراء علاجي. نعم. تمام. وفي له نسبة اختلاطات يكونوا العالم بصورته يعني ما بيصير دكتور الأمانة يعني جسم أجنبي عم يفوت على جسم الإنسان. هو عمل صح، جراحي ما في رد تقريبا يعني. نعم. لا في رد في رد نعم. بس انت ما عم تشوف الرد. تمام. ما انت عم تستعمل الجهاز المخسر الكوتري. نعم. انت عم تستعمله جوا. عم تشق، عم تعمل شق. تماما. واحيانا بتكبر الشق لدرجه لتقدر وتوسع انت لتقدر تشيل البحصه. نعم. فانت هي كلياتها ما حدا يستسهلها وما حدا يقول. بس المشكله هي بالامانه اللي بتصير يعني هل يا ترى الطبيب بيخبر المرضى انه لما بده يعمل له ولا لا؟ نعم. يعني الواحد يكون بس يخلي العالم تكون واعيه شوي لهالموضوع. نعم. له نسبه اختلاطات وبكل المراكز العالميه. مو شرط يكون خطا طبي. غالبا ما هو خطا طبي. الطبيب لما عم يحاول يشتغل شغله هو بيحاول ينقذ المريض. ان غلط وهو عم يسعى فهذا اختلاط صار معه. نعم. هذا ما خطأ. نعم. بس نكون نوضح الموضوع يعني. أكيد. دكتور، دائما نحن بختام لقائنا بس إذا في محور حابب نسينا من أسباب التناظير استخراج الأجسام الأجنبية كمان. أيضا كمان هي الأجسام الأجنبية أحيانا الأولاد بيبتلعوا قطعة معدن، أحيانا المساجين يا زمان هذه شايف سجين من الطرائف بعلى حنفية صورة الحجم الحنفية يعني معالق حتى نذكرت يعني أكيد. فأنت كمان بيستعمل هاي الشغله يعني بينسحبوا عن طريق التنظير. حلو كتير هي. هذا كمان اجراء ثاني. شكرا للقاء الحلو والجميل دكتور، والحضور الجميل دكتور آلان بنجين سليمان، دراسات عليا بامراض الجهاز الهضمي والكبد البنكرياس والطرق الصفراويه. بختام الحلقه مجموعه نصائح وقائيه، خلينا نسميها توصيات للمستمعين للاصحاء والمرضى. هلا بما انه كانت حلقتنا عن التنظير فخلينا ننصح بشيء عن التنظير. نعم. خلي العالم ما تخاف من التنظير. ايوه تمام. خاصة ان كان بمركز مؤهل وضمن تخدير. يعني طبعا تخدير النوم التركين الكامل اللي ما بيحس في شيء. هلا احيانا بيقولوا تخدير بس ما بيكون في تخدير. تمام. مثل العاده يعني. تلطيفي يعني. بيكون بياخذ ابره ميدازولام. بيضل بيحس المريض بيتهوى على المريض. لا انت من المفروض ينام مريضك يعني. وهذا الشيء ما بيصير الا بمركز. ما حدا يعني التنظير ضمن العيادات الامانه صار عاده كتير قديمه وما حدا غير مستحبه يعني. غير مستحبه. ولا التعقيم تعقيم ولا ممكن اختلاطات يعني لا التعقيم مثل العادي بيكون ولا لا يعني التخدير مثل العادي بيكون. صح. تمام. فهي شغله. ثاني شغله المرضى ما يخافوا منه. التنظير هو عبارة عن إجراء تشخيصي مثل الإيكو اللي بينعمل مثل أي شيء. لما الطبيب بيقول لك اعمله فمن المفروض ما تتوانى يعني إجراء مطلوب. إجراء طبعا هو للأسف نحن ما عندنا هالثقافة هون. بس بنشوف مثلا كان بالشام كان كل داخل السوري يعني نسبة التناظير اللي عم تنجرى العالم اللي تطمن عن حالة كتير كبيرة ما صغيرة. بس عندنا للأسف ما فيها الثقافة. هالثقافة. موضوع الخزعة كمان هيك يعني. موضوع الخزعة كمان بنرجع بنكرر إنه العالم ما تخاف منها. من اسم الخزعة ما تخاف. هو عبارة عن أخذ عينات نسيجية من أي عينة من المفروض أي شغلة بتنشال من جسم الإنسان. المرارة شو هي المرارة؟ نعم. الواحد مو لما بيشيلوا كثرة عمليات المرارة كتير عم نشوفها. من المفروض لما تنشال تروح عند المشرح المرضي. أيوة. تكون كخزعة مثلا أو هي بقى الجزء العضو كلياته بينشال. الزايدة لما تنشال تروح عند المشرح المرضي يعني. أي من المفروض هيك تكون السياسة. أي شغلة تنشال تروح عند المشرح المرضي بلا الخوف منها أو من انتشار المرض. هي عبارة
عن عينات نسيجية عم ناخدها لنعرف السبب. ممكن يكون سبب جرثومي، ممكن يكون سبب التهاب، مو شرط الواحد ذكر الخزعة يعني سرطان، أو حتى إن كانت سرطان هذا لا يعني إنه عم ينتشر السرطان نتيجة الخزعة. فخليها هي تكون بالبال يعني. هاي من الشغلات اللي كتير مهمة. شو كمان نصاح اغلبيتهم هي انه حتى الدكتور موضوع يعني خلينا نفوت موضوع الهضميه، الشغلات اللي بتاثر على الجهاز الهضمي، سواء العادات السيئه اللي عند المرضى، يعني اخذ الادويه العشوائيه اللي بتاثر على المعده، الاكلات الجاهزه، ربما هي كمان تندرج تحت التوصيات. أول شيء ذكرت موضوع الأدوية. يفضل ما حدا يأخذ أي دواء إلا بعلم طبيب، خاصة إن كان استعمالها لفترة أكثر من شهر. يعني ما في دواء، كل الأدوية لها تأثيرات جانبية بس درجات متفاوتة. يعني فالواحد ما لازم ياخذ الادويه بهالطريقه العشوائيه. عم نلاحظ هلا مرضى المستشفيات عندنا ما عم يستجيبوا للصادات، للمضادات للالتهاب. يعني عم نضطر نستعمل صادات الواحد ببلاد برا ما بيستعملها الا بموافقه لجان. نعم، تصور لهالدرجه واصلين نحن. فالادويه العشوائيه اجسام مقاومه الجراثيم مقاومه لهالصدات اللي عم نستعملها، مع انه صدات قويه. يعني انه مثلا من جيل لحديث، يعني من الجيل السنسيف رياكشن، من الجيل الثالث من المفروض يقضي لك على جراثيم كثيره، صار ما بيقضي لك على اي شيء. صار المريض ياخده كانه حب وجع راس. للاسف هذا عاده سيئه. فمن المفروض الادويه ما بتتاخذ الا بعلم الطبيب. ومن المفروض الأطباء ما يوصفوها بطريقة عشوائية تماما. هي يعني ما عم نحط الحق كله على الشعب يعني. أكيد بس في قسم من الأطباء كمان يوصفها بطريقة عشوائية. هذا واحد. ثاني شيء الموضوع الأكل. الواحد بيشتهي الأكل من برا، هذا لابد منه. هذا ولكن ما تكون عادة يعني تماما. يومية. هي ينتبه الأكل يكون محل نظيف. يكون الأكل اللي عم يحضر الأكل، أو على الأقل أصحاب المطاعم الشيفات ينتبهوا على النظافة. أهم شيء. مثلا بنشوف حالات شائعة كتير من التهاب الكبد الوبائي. يعني لازم ننتبه بطريقة حفظ الأكل. يعني أنت لما تأكل من برا كل من برا بس وسق من وين بدك. لكن قلل دكتور، ما هيك يعني؟ يا ريت يقللوا إنه هلا الأكل الجاهز بيؤدي للسمنة بشكل مفرط تماما. يعني صح اللي صار فينا نعالجه تنظيريا عن طريق بوالين المعدة. أيوة. وهيك بس لا، الأكل الجاهز ما صحي يعني. الزيوت المستخدمة أو يعني كمية الشحوم الكوليسترول هي تماما. كليات الأكل الجاهز كتير ضار لجسم الإنسان. فالواحد قد ما قلل منه، اعتمد على الأكل الصحي، الخضار الفواكه، بيكون أحسن يعني. ويقلل نسبة السكريات كمان مشان يكون جسم صحي. ثالث شغلة خلينا نحكي عن القلق ومرضى الجهاز الهضمي. هذا القلق والتوتر مشكلة كلياتنا بنعاني منها. القلق والتوتر وظل الظروف يعني. بس القلق هو أشيع سبب بحرض لك آلام الجهاز الهضمي. هاي هي. نتمنى السلامة للجميع أكيد. شكرا لك دكتور. شكرا لكم دكتور على هالمعلومات القيمة والحضور الجميل. شكرا لزميلاتي بالكنترول شيرين وأميرة. طبعا بشكركم على حسن المتابعة مستمعي ومتابعي إذاعة بوير اف ام. على أمل نلقاكم الأسبوع القادم ضيف جديد وحلقة جديدة. ضلوا بخير وسلامة.